هل الديانة المسيحية ديانة محبة أم ديانة عنف؟ وهل انتشر الإسلام بحد السيف؟ هذا السؤال يتردد في أذهان الكثيرين، وسنحاول الإجابة على ذلك بالمراجع التاريخية، ونترك الحكم للمتابعين دون تدخل منا. الناظر في تاريخ المسيحية يدرك أنها لم تنتشر إلا بالسيف الذي سلطته على الشعوب المختلفة، وقد بدأ سيف القهر في بدايات القرن الميلادي الرابع عندما اعتنق قسطنطين الأول أول إمبراطور روماني المسيحية. وعلى الرغم من ذلك عاش معظم حياته كوثني يعبد آلهة روما القديمة، ولم يتم تعميده إلا وهو على فراش الموت، وتمت الإشارة إليه تاريخياً باسم الإمبراطور المسيحي الأول. وقال له بطريرك القسطنطينية: أعطني الدنيا وقد تطهرت من الملحدين، أمنحك نعيم الجنة المقيم. لذلك كان هم قسطنطين الأول هو إرغام الشعوب على اعتناق المسيحية وفرضها على جميع سكان الإمبراطورية الرومانية، ودعا إلى عقد مجمع مسكوني للكنيسة في نيقية عام 325 ميلادياً، فافتتحه وتابع سير أعماله، بل كان له دور كبير في قراراته، وعلى رأسها بطلان مذهب آريوس الذي ينكر ألوهية المسيح. وهكذا وضع أسس سياسة التحالف بين الكنيسة والإمبراطورية الرومانية، وهو صاحب فكرة الاحتفال بعيد ميلاد المسيح الذي يعرف بعيد الميلاد. وكانت أمه هيلينا وثنية تعبد آلهة الرومان القديمة، تحمست للديانة المسيحية واعتنقتها، فذهبت إلى أورشليم وتم بإشرافها تشييد كنيسة القيامة فوق قبر السيد المسيح، وعملت على بناء كنيسة المهد في بيت لحم مسقط رأسه. كما أمر قسطنطين بقطع آذان اليهود وأمر بإجلائهم إلى أقاليم مختلفة، ولكنه لم يطارد الوثنيين الذين كانوا يعبدون الآلهة المتعددة. ثم في نهاية القرن الرابع جاء الإمبراطور ثيودوسيوس ووضع 36 مادة لمقاومة اليهودية والهرطقة، وحظر عبادات الوثنيين وأمر بتحطيم صورهم ومعابدهم. وليس قسطنطين فقط هو من أرغم الناس على اعتناق المسيحية، لأنه في عام 379 ميلادياً أمر الإمبراطور فالنتينيان الثاني بإرغام كل رعايا الدولة الرومانية على اعتناق المسيحية، وقتل كل من لم يدخل المسيحية، وكان عددهم أكثر من 70,000 بريء لإرغامهم على اعتناق المسيحية. ويقول غوستاف لوبون في كتابه حضارة العرب: أكرهت مصر على اعتناق المسيحية، ولكنها هبطت بذلك إلى الحضيض والانحطاط الذي لم ينتشلها منه سوى الفتح العربي الإسلامي. وفي القرن الخامس كان القديس أوغسطين المسيحي يقول بأن عقاب الملحدين من علامات الرفق بهم حتى يخلصوا. واستمر القتل والقهر لمن رفض المسيحية في ممالك أوروبا المختلفة، ومنها مملكة أسبانيا، حيث تم تخيير الناس بين المسيحية أو السجن أو الجلاء من أسبانيا. وقد خرج من أسبانيا ما لا يقل عن 170,000 بسبب عدم اعتناقهم للمسيحية. وفي القرن الثامن جرت العادة بفرض اعتناق المسيحية كشرط أساسي للسلام والأمان التي تعطى للقبائل التي يهزمها المسيحيون. وفي فرنسا فقد فرض الملك شارلمان اعتناق المسيحية بحد السيف على الساكسون، وأباد الملك كنوت غير المسيحيين في الدنمارك، ومثله فعل الملك أولاف سنة 995 ميلاديا في النرويج، وجماعة من إخوان السيف في بروسيا، كما أمر ملك روسيا فلاديمير سنة 988 ميلاديا بفرض المسيحية على أتباع مملكته. يقول المؤرخ بريفو إن عدد من قتلتهم المسيحية في انتشارها في أوروبا يتراوح بين 7 إلى 15 مليوناً، وهو عدد هائل بالنسبة لعدد سكان أوروبا حينذاك. وزاد الأمر بأن الفرق المسيحية المختلفة كانت تقتل بعضها البعض، فمثلاً عندما رفض أقباط مصر الأرثوذكس قرار مجمع خلقدونية عذبهم الرومان الكاثوليك في الكنائس، واستمرت المعاناة سنين طويلة، وأحرق أخو الأسقف الأكبر بنجامين حياً،
ثم رموه في البحر، فيما بقي الأسقف الأكبر متواريا لمدة 7 سنين، ولم يظهر إلا بعد دخول المسلمين مصر ورحيل الرومان عنها. وكتب ميخائيل بطريرك أنطاكيا: إن رب الانتقام استقدم من المناطق الجنوبية أبناء إسماعيل المسلمين لينقذونا من أيدي الرومانيين المسيحيين الكاثوليك، وإذ تكبدنا بعض الخسائر لأن الكنائس التي انتزعت منا وأعطيت لأنصار مجمع خلقدونية بقيت لهم بسبب استيلاء الرومان عليها، إلا أننا قد تحررنا من قسوة الرومان وشرورهم ومن غضبهم علينا. هذا من جهة، ومن جهة أخرى سادت الطمأنينة بيننا. وكان جوستينيان الأول عام 565 قد قتل من القبط في الإسكندرية وحدها 200,000 قبطي، وكان هناك الكثير من الفرق المسيحية التي تؤمن أن يسوع نبي وليس إله، ومنهم آريوس وأتباعه، فقد تعرضوا للنفي والقتل في العصور المختلفة من تاريخ المسيحية. فقد تم اضطهاد آريوس وأتباعه وحرق سيرفيتوس، واستمر القتل والتنكيل حتى كاد أن يندثر الموحدون من المسيحية. وعانى المسلمون أيضاً من الاضطهاد الديني من المسيحيين، خاصة في الأندلس التي عانى مسلموها من محاكم التفتيش الكاثوليكية، حتى فر من استطاع الفرار إلى المغرب. وكتب غوستاف لوبون في كتابه حضارة العرب، يقول عن محاكم التفتيش المسيحية: يستحيل علينا أن نقرأ دون أن ترتعد فرائضنا من قصص التعذيب والاضطهاد التي قام بها المسيحيون المنتصرين على المسلمين المنهزمين، فلقد عمدوهم عنوة وسلموهما لدواوين التفتيش التي أحرقت منهم ما استطاعت. وهكذا قتل وطرد 3 ملايين عربي من الأندلس. وكان الراهب بيلدا الذي عاش مرحلة ما بعد سقوط غرناطة شديد الكره للمسلمين. ومن زعماء محاكم التفتيش قام بقتل ما يقارب 100,000 شخص بالتعاون مع أتباعه في كمائن نصبها لقوافل المهاجرين العرب إلى المغرب، وكان يعارض تهجير المسلمين إلى المغرب، حتى أنه اقترح قطع رؤوس كل العرب دون أي استثناء ممن لم يعتنقوا المسيحية، بما في ذلك النساء والأطفال أو حتى من تنصر منهم. وحجته أن من المستحيل التفريق بين الصادقين والكاذبين، فرأى أن يقتلوا جميعا بحد السيف، ثم يحكم الرب بينهم في الحياة الأخرى، فيدخل النار من لم يكن صادقا منهم. وقد تعرض المسلمون بجانب مذابح الأندلس إلى مذابح أخرى، منها معرة النعمان السورية، حيث قام الصليبيين بقتل نحو 20,000 مسلم، وقاموا بالتهام لحومهم مشوية، وهدموا سور المدينة حجرا حجرا، وأضرموا النيران في المنازل بعد أن تجمع السكان فيها مستسلمين للصليبيين. ونكتفي هنا بنقل ما ذكره المؤرخ جيبن عن المذبحة التي رافقت دخول الصليبيين إلى مدينة القدس، حيث قال: إن الصليبيين خدام الرب يوم استولوا على بيت المقدس في 15 من يوليو عام 1099 أرادوا أن يكرموا الرب بذبح 70,000 مسلم، ولم يرحموا الشيوخ ولا الأطفال ولا النساء، وحطموا رؤوس الصبيان على الجدران، وألقوا بالصغار من سطوح المنازل، وشووا الرجال والنساء بالنار. وحدث نفس الشيء بين المذاهب المسيحية المختلفة، فقد أقام الكاثوليك مذابح كبيرة للبروتستانت، منها مذبحة باريس عام 1572 ميلاديا، وقتل وأسر فيها ألوف عدة وسط احتفاء البابا ومباركته. ومثله صنع البروتستانت بالكاثوليك في عهد الملكة إليزابيث الأولى، حيث أصدرت بحقهم قوانين جائرة، وأعدمت 104 من قساوسة الكاثوليك، ومات 90 آخرون بالسجن، وهدمت كنائس الكاثوليك وأخذت أموالهم. وكانت الملكة إليزابيث البروتستانتية تقول: بما أن أرواح الكفرة سوف تحرق في جهنم أبداً، فليس هناك أكثر شرعية من تقليد الانتقام الإلهي بإحراقهم على الأرض. كان الاضطهاد المسيحي يتميز بقسوة ووحشية، طالت النساء والأطفال ودور العبادة، وجرت هذه الفظائع على يد الأباطرة بمباركة الكنيسة ورجالها. وكانت الكنيسة قد سنت القوانين التي تدفع لمثل هذه المظالم وتأمر بقتل المخالفين،
ومن ذلك أن البابا إنوسنت الثالث يقول: نحن نأمر كل الملوك والحكام ونلزمهم إياه. وفي مجمع توليدو في إسبانيا قرر أن لا يؤذن لأحد بتولي الملة إلا إذا حلف بأن لا يترك غير الكاثوليكي بها، وإن خالف فليكن محروما أمام الإله السرمدي. وأكد هذا القرار المجمع اللاتراني، حيث طلب من جميع الملوك والولاة وأرباب السلطة أن يحلفوا بأنهم بكل جهدهم وقلوبهم يستأصلون جميع رعاياهم المحكوم عليهم من رؤساء الكنيسة بأنهم مهرطقون، ولا يتركون أحدا منهم في مدنهم، وإن كانوا لا يحفظون هذا اليمين فشعبهم غير ملزم بالطاعة لهم. وأخيرا يقول الكاتب روم لانداو أن على نقيض الإمبراطورية المسيحية التي حاولت أن تفرض المسيحية على جميع رعاياها فرضاً، اعترف العرب بالأقليات الدينية وقبلوا بوجودها، وكان النصارى واليهود والزرادشتيون يعرفون عندهم باسم أهل الذمة أو الشعوب المتمتعة بالحماية، وضمنت لهم حرية العبادة عن طريق الجزية التي تدفع بدلاً من الخدمة العسكرية، وكانت هذه الضريبة مضافاً إليها الخراج أقل في مجموعها من الضرائب التي كانت مفروضة في ظل الحكم البيزنطي. وكانت كل فرقة من الفرق التي تعامل كملة أو طائفة نصف مستقلة استقلالاً ذاتياً ضمن الدولة، وكانت كل ملة تخضع لرئيسها الديني. وأخيراً بعد كل ما ذكرناه نطلب منكم الإجابة في التعليقات على السؤال المطروح في بداية المقطع: هل انتشر الإسلام بحد السيف؟